بكل فيديو انا بحكي فيه عن تركيب السقف المستعار الجبسون بورد وتركيب البروفايل. بيجيني سؤال خارج السرب شوي بيحكي عن تركيب ستريب ليد والباور سبلاي والكهرباء والتمديد وهالقصص. على الرغم من انه هذا الموضوع من برا اختصاصنا بس انا بلتزمه وبشتغل فيه، فلذلك رح اعمل هذا الفيديو خصوصي بس مشان ستريب ليد والباور سبلاي. ما رح نحكي لا عن الحديد ولا عن الجبسون بورد، رح نحكي عن البروفايل. هلا في شغله، اول شيء الحلو بالبروفايل انه من بعد ما ركب انا فيني اشتغل وقرر على مكان البروفايل اللي بده يركب، بخلاف تريك ماجنتيك لايت. التريك ماجنتيك بده يكون في له تاسيس حديد وفي له شغل اصعب. نحن رح نحكي اليوم عن هذا. اول شيء انا في عندي هون مثل ما مبين معي، يعني انا تارك مجال لحتى يكون في عندي مجال ثبت البروفايل من هون ومن هون، يعني فيني احكمها على كيفي. ما راح احكمها هون مكان الاوميجا ولا بالعرض ولا مكان الوسط، مرتاح على شغلي. اول شيء نحن قررنا على مكان البروفايل وراح نفرغه. هلا في ناس بتفرغ بالمشرط الكتب، في ناس بتفرغ بالصاروخ، في ناس تستخدم هاي الخراءة الترددية او اسمها منشار ترددي. طبعا انا جربت الثلاثه، استعملنا هاي الكيله بس مشان نخفف غبره عن الموتور. انا جربت الثلاثه، لقيت الكتر في مشكله انه شويه خطوره، ممكن اجرح نفسي وبطيء، والصاروخ بتعج غبره كثير قويه، ولقيت هاي الافضل والاسرع. رح نفرغ على قد البروفايل. هلا نحن قصينا هي قطعه وحده لانه بتحمل الاوميجا، حاملتها من هون من هون كلياتها، بينما لما بدنا نقسم الطرف الثاني بده يكون في عندي اوميجا من هون اوميجا من هون، وهون صارت فاضي، فرح تحمل قطعه اللوح، رح تحمل لتحت. كل ما بدي اقص سقفه صغيره بدي اربط الطرفين بقطعه شانل او شيء يحمل القطعتين مع بعض. كل ما مشيت فيها بحمل قطعه، لانه اذا فرغتها كلياتها ممكن يحمي الجبسون بورد ويملسوا مكان البراغي ونوقع بمشكله نحن بغنى عنها. قطعه البروفايل اللي فرغناها من هون، هلا بدنا نربطها بس بقطعه من هون، وكمان بدي فرغ هاي واربط بقطعه ثانيه كمان هون. كل ما مشينا شوي بندعم الحديد. هاي قطعه شمل بس تعلم النص حتى اعرف انه وين كلنا بالنص. بزرعها بهالمكان وبمشي فيها حتى الاقي الخط اللي علمته. مثل اللي اشتغلناه هون وهون، بنكمل الباقي كله تفريغ وتدعيم. بعد ما خلصنا من تفريغ البروفايل، في عندي هون شريط انا ماده مسبقا، المفروض اني اسحبه وطلعه لاقرب فتحه خارج البروفايل، الافضل تكون قريب عليها، اما فتحه صيانه او سبوت قريب من البروفايل لحتى اركب فيه الباور سبلاي، ومنه باخذ للبروفايل. هذا هو الخط اللي بده يغذي للباور سبلاي، باخذ منه خط ثاني كمان للبروفايل. هلا هي مقصة زاوية 45 درجة بعد ما قصينا الطول اللي نحن بدنا اياه. القص بيكون 45 درجة، اما عن طريق مكنة او ناخذ القياس 6.5، وهي 6.5.
هي الفتحة اللي فتحناها هون طبعا مع اللي مقابلها بدها تصير، بدها تعمل فتحة لحتى يفوت فيها ستريب الليد ويطلع، او نقدر نشتغل بالكهرباء. طبعا كله بغطيه الكفر، يعني اخر شيء البلاستيك. اللي اشتغلنا من اول جهة بنشتغله من ثاني جهة. هلا اول شيء طلع الشريط اللي واصل من الترانس باور سبلاي لاول الليد، وبركب القطعة من مكان الفتحة هون. لازم يطلع الشريط، ثبتها. واللي اشتغلناه بهالمرحلة بنكمله على باقي البروفايلات. هلا بعد ما ركبنا البروفايل بدنا نشتغل على الوصول. انا بفضل اول شو في عندنا تخريج، شو في عندنا تكسير، شو في عندنا قصص نشتغل فيها، وبعدين نشتغل على الوصول حتى ما يتحرك الوصل بعد ما نخرب. هي معجونة جوان فيلر خاصة للفواصل. هلا خلصنا من مرحلة الجوان فيلر، وصرنا بالمرحلة الثانية اللي بدنا نعبي معجونة على 3 مراحل سمكات من حافة البروفايل ل 60 سم. هلا بعد ما خلصنا من شغل المعجون والحف والدهان بدنا نشتغل شغل الكهرباء. هلا صار عندي انا هذا الخط للسبوتات وهذا للبروفايل، وفي عندي الخط الرئيسي اللي سحبناه هذا. اول شيء نتاكد انه الكهرباء ما واصله حتى ما تتكهرب. ثاني شيء هون الاطوال بدي بعدهم عن بعضهم الكهرباء ما يصير كونتاكت. هذا السبوت ناخذ الترانس هلا خلصنا تركيب السبوتات على 220 فولت، اخذناها مباشره من هون. الغايه من السبوتات فتحه السبوتات اللي بدها تصير بدل ترانس للبروفايل اللي بدنا نوصله نحن هون ونخبيه ورا السبوت. هلا خط ال 220 اللي جاي عندي، طبعا انا عندي خط هون مفصول. هلا بدي اوصله بالباور سبلاي للانبوت، والاوتبوت بيكون للخط تبع الليد. هلا في عمليه حسابيه بدنا نحسبها، انه في عندي انا ستريب ليد وفي عندي باور سبلاي. قوه الباور سبلاي لازم تكون تتناسب مع الستريب ليد. هذا الستريب ليد تقريبا 20 واط بالمتر، و5 امتار هو يعني 100 واط. هون بدي يكون اكبر من ال 100 واط بشوي حتى يبقى سيفتي اكثر وحمايه ومرتاح اكثر. هذا عندي اياه اخذته انا 200 واط. يعني عمليا عندي هذا بيحمل 2 من هون، بس انه الافضل انه يكون اكبر. هلا عندي هون للكهرباء ال 220 الانبوت المدخل، وهون للمخرج اوتبوت لل 24 فولت. هون بتدخل 220 وهون بتطلع 24 لانه عندي الستريب ليد 24. في منه بيجي 220 وفي يعني 220 معناها ما في داعي للباور سبلاي، وفي منه بيجي 12، في منه بيجي 24. هذا 24 كثير مناسب. انا ما راح اشتغل هلا بالكهرباء هي، راح اشتغل بالعكس من هون حتى ابقى لاخر لحظه بعيد عن الكهرباء مع انه مقطوعه.
هلا هون عندي دخلت الكهرباء 220 طلعت 24 وراح نوصل للستريب ليد. اول شيء بنضبط هون وهي فائدة فتحة السبوت. هلا بنجرب الكهرباء لانه هون الكهرباء بال 24 اجباري ما بتكون متناول التيار مستمر، فبدي الحامي على الحامي والبارد على البارد. هيك ما اشتغلت، هيك اشتغلت. هلا هي ما بتكهرب لانه هي الكهرباء 24 في يشتغل، بس انا لازم افصل حتى التلزيق ما يسوح على الليد. هلا بنضرب الشريط مكانه، بنفك التلزيق بنلزقه. هلا هون في عندنا حركة صغيرة للزوايا، انه بندخل الشريط من هون بنرجع بنلف فيه ونطلع فيه من هون حتى ما يقفش الضوء. هلا بناخذ الطول وفي مكان للقص منه تقريبا كل 3 سم. ناخذ الطول وبنزيده شوي وبنقص من الوسط. هلا المرحلة الأخيرة اللي هي تركيب البلاستيك. طبعا هي من أعمال معلم الجبس ما من أعمال الكهرباء. بنركب البلاستيك وبكون فيديو خالص، بس في عنا تركيب السبوتات تسميره. هذا كان كل شيء عن تركيب الليد بروفايل. عم نحكي عن ستريب ليد والباور سبلاي وتمديدات الكهرباء خاصه بالجبسون بورد. هذا الفيديو رح يكون مرجع لكل الناس اللي بتسالني كيف بدي اوصل الكهرباء وكيف بدي احسب المعادله ال 24 فولت وال 12 فولت وغيره. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناه والضغط على زر الجرس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.